الحمد لله قاسم الجبارين مدرك الهاربين لكال الظالمين معتمد المؤمنين. السلام عليكم أيها الأخوة والأخوات جميعا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا وطني، السلام على الشهداء الماضين في درب الحرية والخلاص، السلام عليك يا أخي وشقيقي الصغير أحمد أيها الحنون، قد غيبتك الأيدي الظلوم فمضيت شهيدا محتسبا عند ربك وشاهدا على من ظلمك وسرق بسمتك وضحكتك. لقد فجعتنا تلك الرصاصة الشؤوم عندما اخترقت جسدك الطاهر، فقد غيبتك عنا جميعا وسرقت وجودك النوراني، فتبا لتلك العصبة الظالمة التي لم تراعي شبابك الجميل وظلك الأنيس. فها هي أمك الصابرة لم تجف عينها بعد، فقد ثكلت بفقدك لها وغابت من ملامحها ضحكة الأمل في الحياة، وأن تراك عريسا تزف أمامها عندما غيبت عنها. يا أيها الشهيد يا أحمد، أين أنت؟ فكلنا نشتاق لك. إخوتي وأخواتي، في هذا الشهر وفي هذا اليوم أستذكر معكم صورا لم تغب عن أذهانكم، ففيه تتجدد الأحزان ولكن ترفع فيه الرؤوس والهامات، ويوم تنكس فيه الأعلام ولكن ترتفع فيه علامات الصبر والصمود والإباء. جئنا لنحيي ذكرى، وأي ذكرى؟ شهيد لم تجف دماؤه بعد. يا عين الثورة، نستذكر معا شبابا لم تكتمل أيام جهاز زفافه عريسا، بل وتأخرت أيام زفافه شهيدا لأكثر من 13 يوما لتخطفه الأيدي الآثمة. أحمد إسماعيل، يا عين الثورة، رحلت مقتولا برصاص كافر لم يفرق بين جمالك وخلقك. ولا بأس هنا من أن أقرأ على مسامعكم بعض الأبيات في حق شهيدنا الغالي. في أي شيء يقتل الأبرار، ولأي شيء يسجن الأحرار، في أي أمنية تراق دماؤهم، فدماؤهم فوق الثرى أنهار. واليوم قد حط الشهيد أحمد ذكره من بعد ما طالت به الأسفار. اليوم قد رحل الحبيب مودعا أرزاء عيش ما لهن قرار. يا يوم شهيد الثورة زف محلقا نحو الجنان يحيطه الإكبار. يا يوم زف وفي الصدور مواجع تزجي الهموم وفي المدامع نار.
شهيد البطولة والثبات تزينه أخلاقه ويشع منه وقار شهيدنا. ما أكثر مكثك في القبر محتسبا تأبى الهوان ودأبك النصر والإصرار. وفي الختام نجدد العهد والميثاق لشهدائنا ولشهيدنا الغالي، وإننا على دربه سائرون، والسلام عليه يوم ولد ويوم استشهد ويوم يبعث حيا، والنصر قريب إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.